علينا يا سميع اسمع قولنا يا مجيب أجب دعوتنا يا كريم أكرمنا ولا تهنا يا ديان زدنا ولا تنقصنا يا وهاب هب لنا من لدنك رحمة ويا رشيد هيئ لنا من أمرنا رشدا يا نور يا نور نور قلوبنا بالقرآن يا فتاح اشرح صدورنا بتلاوة القرآن يا نافع يا رافع انفعنا وارفعنا بالقرآن يا منان يا حنان يا رحيم يا رحمن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأوقاتنا وذرياتنا واجعلنا مباركين أينما كنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لصاحب الجلالة السلطان أحمد شاه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا ذا العطاء والفضل والمنة واحفظ اللهم سلطاننا اللهم احفظه من كل شر وسوء يا ذا الجلال والإكرام اللهم احفظه من بين أيديه ومن خلفه يا ذا الجلال والإكرام اللهم وألبسه لباس الصحة والعافية وارزقه المودة والرحمة والسكينة يا ذا الجلال والإكرام إلهنا وخالقنا ورازقنا ومولانا اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك من لا نحصي ثناءً